بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نستهديك لأرشد أمرنا وزدنا علما ينفعنا. وبعد، فهذا هو الدرس 58 من دروسنا في كتاب الموافقات في قسم المقاصد للإمام الشاطبي رحمه الله تعالى. ونحن لا نزال في مسألة اعتبار الحظ، ذكرنا ذلك في العبادات، والآن نذكر ملاحظة الحظ في العادات. طبعا العادات التي أباحها الله عز وجل وليس في العبادات، يعني الإنسان مثلا يعمل ليحقق منفعة، يتزوج ليحقق لذة، هذه حظوظ للإنسان الآن يلاحظها الإنسان في ما شرعه الله وما أذن به. الآن البحث في هذه المسألة. طبعا عندنا هنا جانبان. عندنا أناس أو عندنا 3 أطراف. الطرف الأول هو الذي يأخذ الحظ ويلاحظ الإذن، يأخذ الحظ ويلاحظ الإذن. الثاني يأخذ الحظ ولا يلاحظ الإذن، يعني أنا أريد أن أستمتع بهذا الأمر من غير أن يخطر على بالي أن هذا مباح أو غير مباح. لكن الصنف الثالث هم الذين لاحظوا الأمر ولم يلاحظوا الحظ، تزوجوا بقصد الالتزام بما طلبه ربنا عز وجل. فهذه أصناف 3 يناقشها الآن الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى. نعم. فصل. وأما الثاني وهو أن يكون العمل إصلاحا للعادات الجارية بين العباد، نعم، كالنكاح والبيع والإجارة، هذه كل عادات بين الناس وتحقق مصالح للناس، وما أشبه ذلك من الأمور التي علم قصد الشارع إلى القيام بها لمصالح العباد في العاجلة. يعني ربنا عز وجل شرع لنا الزواج لتحقيق مصالح دينية ودنيوية، شرع لنا البيع لتحقيق مصالح ترجع علينا بتهيئ الحاجات وما شابه ذلك. إذن هذه أحكام شرعها ربنا ليحقق لنا فيها المصالح تفضلا. فهو حظ أيضا قد أثبته الشارع وراعاه في الأوامر والنواهي. نعم. وعلم ذلك من قصده بالقوانين الموضوعة له. فالله عز وجل شرع الأحكام لتحقيق المصالح، والله عز وجل تفضل علينا بمراعاة المصالح الدينية والدنيوية فيما شرعه لنا من أحكام. وإذا علم ذلك بإطلاق فطلبه من ذلك الوجه غير مخالف لقصد الشارع، يعني أن تطلب الحظ من خلال هذا الوجه الذي أذن الله به. أنت الآن تريد أن تتملك هذا الشيء لتستمتع به، ماذا فعلت؟ اشتريت. الشراء سبب شرعي أذن الله به للوصول من خلاله إلى هذه الحاجة. إذن أنت أتيت الحظ من الجهة التي أذن الله بها. نعم. فكان حقا وصحيحا. هذا وجه. نعم. ووجه ثان أنه لو كان طلب الحظ في ذلك قادحا في التماسه وطلبه لاستوى مع العبادات كالصيام والصلاة وغيرهما. ليه؟ لأن العبادات يلاحظ فيها جانب الحق الإلهي والحظ تابع. فهنا لو كان البيع لا ينبغي أن نلاحظ فيه الحظ كالعبادة لصار البيع كالعبادة. لاستوى مع العبادات كالصيام والصلاة وغيرهما في اشتراط النية والقصد إلى الامتثال. وقد اتفقوا على أن العادات لا تفتقر إلى نية. نعم. وهذا كاف في كون القصد إلى الحظ لا يقدح في الأعمال التي يتسبب عنها ذلك الحظ. نعم. يعني هل يجب على الإنسان التاجر في السوق كلما باع أو اشترى أن يلاحظ الإذن الشرعي، أن يخطر في باله ذلك؟ الجواب لا يلزم. المهم أن يكون ملتزما بذلك. بل لو فرضنا رجلا تزوج ليرائي بتزوجه أو ليعد من أهل العفاف أو لغير ذلك لصح تزوجه. نعم. من حيث لم يشرع فيه نية العبادة، من حيث هو تزوج
فيقدح فيها الرياء والسمعة، بخلاف العبادات المقصود بها تعظيم الله تعالى مجردا. ووجه ثالث أنه لو لم يكن طلب الحظ فيها سائغا لم يصح النص على الامتنان بها في القرآن والسنة، كقوله تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. طيب أنا الآن إذا كان يطلب مني أن أتزوج ولا ألاحظ السكن، أنا عم بتزوج فقط لأن الله أذن لي، السكن غير مقصود إلي، إذا لماذا يمتن الله به علي؟ هو الذي نبهني على هذه المنة، فلا بد أن ألاحظها عندما أقدم على هذا الفعل. وقال سبحانه: هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. وقال: الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. وقال: ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله. وقال: وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا، إلى آخر الآيات، إلى غير ذلك مما لا يحصى. وذلك أن ما جاء في معرض مجرد التكليف لا يقع النص عليه في معرض الامتنان، لأنه في نفسه كلفة وخلاف للعادات وقطع للأهواء، كالصلاة والصيام والحج والجهاد، إلا ما نحى نحو قوله: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، بعد قوله: كتب عليكم القتال وهو كره لكم، بخلاف ما تميل إليه النفوس وتقضى به الأوطار وتفتح به أبواب التمتع واللذات النفسانية وتسد به الخلات الواقعة من الغذاء والدواء ودفع المضرات وأضراب ذلك، فإن الإتيان بها في معرض الامتنان مناسب. وإذا كان كذلك اقتضى هذا البساط الأخذ بها من جهة ما وقعت المنة بها، فلا يكون الأخذ على ذلك قدحا في العبودية ولا نقصا من حق الربوبية، لكنهم مطالبون على أثر ذلك بالشكر للذي امتن بها، وذلك صحيح. فإن قيل فيلزم على هذا أن يكون الأخذ لها بقصد التجرد عن الحظ قادحا أيضا، أن يكون الأخذ بها بقصد التجرد عن الحظ، يعني أنا أتزوج فقط لملاحظة أن الله أذن لنا بذلك وامتن به علينا، إذن أنا لا ألاحظ حظ نفسي، وإنما ألاحظ فقط الإذن الشرعي والامتنان من الله عز وجل. نعم. إذ كان المقصود المفهوم من الشارع إثبات الحظ والامتنان به، وهذا أيضا لا يقال به على الإطلاق لما تقدم. فالجواب أن أخذها من حيث تلبية الأمر أو الإذن قد حصل في ضمنه من حيث تلبية الأمر أو الإذن قد حصل في ضمنه الحظ وبالتبعية. كان نقول الإذن عطف على التلبية. نعم. لأنه إذا ندب إلى التزوج مثلا فأخذه من حيث الندب على وجه لو لم يندب إليه لتركه مثلا، فإن أخذه من هنالك قد حصل له به أخذه من حيث الحظ، لأن الشارع قصد بالنكاح التناسل. يعني هذا الولي الصالح الآن مشى مع الأمر، الله دعاه إلى التزوج. طيب لماذا؟ ربنا عز وجل دعا إلى التزوج بقصد السكن. طيب إذا معنى هذا الولي إذا أراد أن يلاحظ الأمر الإلهية ينبغي أن يلاحظ الأمر مع الحكمة منه، فإذا يلاحظ الأمر وهو الإذن بالزواج ويلاحظ الامتنان من الله عز وجل، إذا صارت مصلحة العباد مراعاة من هذا الجانب. ثم أتبعه آثارا حسنة من التمتع باللذات والانغمار في نعم يتنعم بها المكلف كاملة. فالتمتع بالحلال من جملة ما قصده الشارع،
فكان قصد هذا القاصد بريئا من الحظ، نعم. وقد انجر في قصده الحظ، فلا فرق بينه وبين من قصد بالنكاح نفس التمتع، فلا مخالفة للشارع من جهة القصد، بل له موافقتان: موافقة من جهة قبول ما قصد الشارع أن يتلقاه بالقبول وهو التمتع، نعم. وموافقة من جهة أن أمر الشارع في الجملة يقتضي اعتبار المكلف له في حسن الأدب، فكان له تأدب مع الشارع في تلبية الأمر. يعني إذا امتن الله علينا بشيء، أنا لا يحق لي أن أقول يا رب أنا لا أريد منك هذه المنة، هذا ليس بأدب. الله عز وجل أذن لنا بأشياء ليحقق لنا فيها مصالح ومنافع، أنا أقول يا رب لا أريد هذه المنافع وهذه المصالح، هذا ليس بأدب مع الله تبارك وتعالى. يعني يقول يا رب أنا فقط أسير مع الإذن. نعم. فكان له تأدب مع الشارع في تلبية الأمر زيادة إلى حصول ما قصده من نيل حظ المكلف. وأيضا ففي قصد امتثال الأمر القصد إلى المقصد الأصلي من حصول النسل، فهو بامتثال الأمر ملب للشارع في هذا القصد، بخلاف طلب الحظ فقط، فليس له هذه المزية. فإن قيل فطالب الحظ على هذا الوجه ملوم، إذ أهمل قصد الشارع في الأمر من هذه الجهة، فالجواب أنه لم يهمله مطلقا، فإنه حين ألقى مقاليده في نيل هذه الحظوظ للشارع على الجملة حصل له بالضمن مقتضى ما قصد الشارع، فلم يكن قصد المكلف في نيل الحظوظ منافيا لقصد الشارع الأصلي، فإنما أنا تبع لأمر الله عز وجل، أذن الله لي بهذا الفعل بتحقيق المنن، فأنا أفعل هذا الأمر ويتحقق لي هذه المنن بما فعلته أنا من إلقاء مقاليد نفسي إلى الله عز وجل، صرت تبعا لأمر الله تبارك وتعالى. أنا لا أسير مع هوايا، أنا أسير مع أمر الله عز وجل. هنا الله أوجب فالتزمت، هنا حرم فامتنعت، هنا أباح ففعلت ما أذن الله، والله لما أباح لتحقيق مصالح لي، فأنا الآن أفعل هذه المصالح لأن الله تبارك وتعالى امتن بها علي. إذن أنا في كل هذه الأمور ممتثل لأمر الله تعالى. وأيضا فالداخل في حكم هذه الحظوظ داخل بحكم الشرط العادي، على أنه لم يلد ويتكلف التربية والقيام بمصالح الأهل والولد، كما أنه عالم إذا أتى الأمر من بابه أنه ينفق على الزوجة ويقوم بمصالحها، لكن لا يستوي القصدان. وأيضا فالداخل في حكم هذه الحظوظ داخل بحكم الشرط العادي، يعني أنت تعلم أن العادة أنك إذا تزوجت سوف يكون لك ولد وستكون لك زوجة تتكلف عليهما الإنفاق والتربية والاستمتاع بهما. نعم. على أنه لم يلد، مثل ما ذكر بالتعليق حذف لم أو الياق، على أنه يلد، يعني على أنه إذا تزوج فالعادة أنه يلد، يعني يأتي له ولد، ويتكلف التربية والقيام بمصالح الأهل والولد. نعم. كما أنه عالم إذا أتى الأمر من بابه أنه ينفق على الزوجة ويقوم بمصالحها، لكن لا يستوي القصدان، قصد الامتثال ابتداء حتى كان الحظ حاصلا بالضمن، يعني هو الآن الأولى أنه قصد الامتثال فقط وحصل له هذه المصالح بالضمن، أما هو الآن الحالة الثانية لا، لاحظ الامتثال ولاحظ أيضا هذه المنافع ابتداء. وقصد الحظ ابتداء حتى صار الامتثال بالضمن. جميل. يعني هنا كما ذكرنا في العبادات إما أن يكون الحق أصلا والحظ تابعا أو العكس، وهنا أيضا إما أن يكون الامتثال للأمر أو الإذن
هو الأصل وحظ العبد ومصلحته تابع، أو العكس، العبد إما أن يلاحظ هذا أو يلاحظ هذا. نعم. فثبت أن قصد الحظ في هذا القسم غير قادح في العمل. نعم. فإن قيل فطالب الحظ إذا فرضناه لم يقصد الامتثال على حال، وإنما طلب حظه مجردا ولم يلاحظ الامتثال أصلا، بحيث لو تأتى له على غير الوجه المشروع لأخذ به. نعم. لكنه لم يقدر عليه إلا بالوجه المشروع، فهل يكون القصد الأول في حقه موجودا بالقوة أم لا؟ القصد الأول هو الامتثال، أن هو الآن لاحظ حظه فقط وقال أنا أريد حظي، أريد أن أستمتع بحلال أو حرام لا يضر. لكن في الواقع هو الآن يعني حاول أن يأتي المتعة فلم تتحصل له إلا بالحلال، بالحرام ما تيسر له، لا لأنه امتنع لكن ما تيسر له، إذن هو لم يلاحظ الامتثال أصلا. نعم. فالجواب أنه موجود له بالقوة أيضا، نعم. لأنه لم يكن له سبيل إلى الوصول إلى حظه على غير المشروع، فرجوعه إلى الوجه المشروع قصد إليه، وقصد الوجه المشروع يتضمن امتثال الأمر أو العمل بمقتضى الإذن، وهو القصد الأول الأصلي وإن لم يشعر به على التفصيل. وقد مر بيان هذا في موافقة قصد الشارع. وأما العمل بالحظ والهوى بحيث يكون قصد العامل تحصيل مطلوبه وافق الشارع أو خالفه، فليس من الحق في شيء، وهو ظاهر والشواهد عليه أظهر. فإن قيل أما كونه عاملا على قصد المخالفة فظاهر أنه عامل بالهوى لا بالحق، وأما عمله على غير قصد المخالفة فليس عاملا بالهوى بإطلاق، فقد تبين في موضعه أن العامل بالجهل فيخالف أمر الشارع حكمه حكم الناس، فلا ينسب عمله إلى الهوى. فقد تبين في موضعه أن العامل بالجهل، يعني هو جهل الآن الإذن وجهل الآن الأمر، هل الله أذن أو لم يأذن ما بعرف، فيخالف أمر الشارع حكمه حكم الناس. نعم. فلا ينسب عمله إلى الهوى هكذا بإطلاق. وإذا وافق أمر الشرع جهلا فسيأتي أنه يصح عمله على الجملة. إذا وافق أمر الشرع جهلا يعني عمل عملا لا يعرف فيه الموافقة أو المخالفة، لكن صدفة أنه إيش أنه وافق، فلا يكون عمله بالهوى أيضا. نعم. وإلى هذا فالعامل بالهوى إذا صادف أمر الشارع فلم تقول إنه عامل بالهوى وقد وافق قصده مع ما مر آنفا أن موافقة أمر الشارع تصير الحظ محمودا. نعم. فالجواب أنه إذا عمل على غير قصد المخالفة فلا يستلزم أن يكون موافقا له. على غير قصد المخالفة، أنا لم أقصد المخالفة، هو جاهل لكنه لم يقصد المخالفة. نعم. فلا يستلزم أن يكون موافقا له، بل الحالات ثلاث. نعم. حال يكون فيها قاصدا للموافقة فلا يخلو أن يصيب بإطلاق، هو جاهل بالحكم الشرعي لكنه قصد الموافقة. نعم. كالعالم يعمل على وفق ما علم فلا إشكال. هذا إيش؟ كالعالم إذا عمل على وفق ما علم، كذلك الجاهل إذا عمل ولم يعلم بالحكم لكنه قصد الموافقة صار كالعالم إذا عمل على وفق علمه. نعم. أو يصيب بحكم الاتفاق أو لا يصيب، فهذان قسمان
يدخل فيهما العامل بالجهل. نعم. فإن الجاهل إذا ظن في تقديره أن العمل هكذا وأن العمل مأذون فيه على ذلك الوجه الذي دخل فيه لم يقصد مخالفة، لكن فرط في الاحتياط لذلك العمل فيؤاخذ في الطريق، لأنه ربما يعني كنت مخطئا وبالتالي فأنت مفرط في تساهلك في هذا الأمر. كان ينبغي أن تطلب الحظ وتلاحظ الموافقة وتعلم أنك موافق، هذا الاحتياط. وقد لا يؤاخذ إذا لم يعد مفرطا ويمضي عمله إن كان موافقا. نعم. ويمضي عمله إن كان موافقا. أما إذا قصد مخالفة أمر الشارع فسواء في العبادات وافق أو خالف لا اعتبار بما يخالف فيه من العبادات، لأنه مخالف القصد بإطلاق. نعم. فسواء في العبادات وافق أو خالف لا اعتبار بموافقته. هنا تعمد المخالفة ولا اعتبار بما يخالف فيه لأنه مخالف القصد بإطلاق، وهو الامتثال. العبادة مبناها على الامتثال، هو قصد المخالفة، ساعة وافق أو خالف فهذا لا يصح، هذا أمر لا يعتبر. نعم. وفي العادات الأصل اعتبار ما وافق دون ما خالف. نعم. لأن ما لا تشترط النية في صحته من الأعمال لا اعتبار بموافقته في القصد الشرعي ولا مخالفته، لأنه أصلا ما بده نية، هذا مو عبادة، هذا أمور عادات. كمن عقد عقدا يقصد أنه فاسد فكان صحيحا. هو الآن تعمد المخالفة فبان أنه موافق. نعم. أو شرب جلابا يظنه خمرا، ما الحكم؟ يقول له لا يأثم على هذا الشرب، وإن كان يعني قد يأثم بهذا القصد، إلا أن عليه في قصد المخالفة درك الإثم. نعم. ليه؟ لا لأنه خالف بالفعل، لكن لأنه قصد المخالفة. لأنه قصد المخالفة، أمسك هذا العصير ظنه خمرا، أراد أن يشرب الخمر، قصد إلى شرب الخمر، نقول هذا القصد فيه إثم. أما شرب الخمر هو ما شربها، لذلك يأثم على القصد ولا يأثم على الفعل. وأما إذا لم يقصد موافقة ولا مخالفة فهو العمل على مجرد الحظ أو الغفلة، كالعامل ولا يدري ما الذي يعمل، أو يدري ولكنه إنما قصده مجرد العاجلة، معرضا عن كونه مشروعا أو غير مشروع. وحكمه في العبادات عدم الصحة لعدم نية الامتثال، وهو شرط في العبادات. ولذلك لم يكلف الناس ولا الغافل ولا غير العاقل. وفي العادات لم يكلف، لماذا؟ لعدم حصول النية في العبادات. وفي العادات الصحة إن وافق قصد الشارع. نعم. وإلا فعدم الصحة. وفي هذا الموضع نظر، إذ يقال يعني إذا باع واشترى ولاحظ جاء الأمر موافق لأمر الشارع خلاص صح الأمر ولو لم يقصد أو كان غافلا. أما لو كان غافلا وباع وتبين أن بيعه غير صحيح لا يصح هذا الفعل. لماذا؟ لأنه لم يقصد أولا، والشيء الثاني ما جاء موافقا. وفي هذا الموضع نظر، إذ يقال إن المقصد هنا لما انتفى فالموافقة غير معتبرة، إن القصد هنا لما انتفى فالموافقة غير معتبرة لإمكان الاسترسال بها في المخالفة. وقد يظهر لهذا تأثير في تصرفات المحجور كالطفل والسفيه الذي لا قصد له إلى موافقة قصد الشارع في إصلاح المال، فلذلك قيل بعدم نفوذ تصرفاته مطلقا وإن وافقت المصلحة، وقيل وإن وافقت المصلحة كانت يعني أعمالا نافعة، وقيل بنفوذ ما وافق المصلحة منها.
لا ما خالفها، وهذا فيما يحتمل الضرر والنفع. على تفصيل أصله هذا النظر، نعم. وهو أن مطلق القصد إلى المصلحة غير منتهض، فهو بهذا القصد مخالف للشارع. وقد يقال القصد إنما يعتبر بما ينشأ عنه، وقد نشأ هنا مع عدم القصد موافقة قصد الشارع فصح. إن هو الآن ليس له قصد، لكن حصلت الموافقة لأمر الشارع فكان الأمر صحيحا، يعني باع واشترى بقصد البيع الصحيح وفعلا جاء صحيحا، إذن هذا الأمر لا إشكال فيه لأنه جاء موافقا ببيعين صحيح. فصل. حيث قلنا بالصحة في التصرفات العادية، وإن خالف القصد قصد الشارع فإنما مضى الكلام فيه مع اصطلاح الفقهاء. وأما إذا اعتبرنا ما هو مذكور في هذا الكتاب في نوع الصحة والبطلان من كتاب الأحكام، فكل ما خالف قصد الشارع فهو باطل على الإطلاق، لكن بالتفسير المتقدم، والله تعالى أعلم. نقف هنا والحمد لله رب العالمين.